سلام سلام حبيباتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. جبت لكم فيديو كما راكم تشوفوا البنات، تحضيرات ولا مشتريات شهر رمضان المبارك. نسأل الله أن يبلغنا شهر رمضان، ويسلم رمضان لنا ويسلمنا لرمضان نحن وأهلنا وأحبابنا أجمعين يا رب. ونبداو الفيديو تاعنا بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شوفوا البنات، هذوما يعني لما اللي شريتهم راني يعني كيما نقولوا خاصيني في الدار، يعني مش شريتهم باش نبدل ولا شريت نصهم، يعني كاين حوايج شريتهم العام اللي فات وما شريتهمش العام هذا، كملتهم. دوك نوري لكم واش شريت جديد واش كملت على العام اللي فات. هنا نبداو باول حاجة شريت هذه تاع اللي يغسلوا فيها الماعن، هاي مازلت فيها الاخرى تاعها مازلت ما قلعتهاش. هذه دير البنات دير 30,000، هذه دير 30,000. زيدوا الشريط عندي الكسرونه هذه، شوفوا البنات هايلة وجاي الاخر تاعها ثقيلة، جات ثقيلة. هذه شريتها ب150، هذه ما كانتش متوفرة عندي. عندي هذه ثاني شريت واحدة اكبر منها شوية، هذه شريتها ب250، هذه شريتها ب250، يعني نفس الموديل نفس الخامة 250. كنت راح نشري واحدة تاع شوربة لقيت غير في ال rose ما كانش في ال couleur هذا، ان شاء الله كي يجيب دوك نزيد نجيب واحدة. شريت هذه ثاني تاع اللي يقصوا عليها، تاع اللي يقصوا عليها البصله، كانت عندي واحدة تاع لوح ديما تشوفوني نخدم عليها، واللوح يعني هو مليح يعني تقصوا عليه الخضر، بصح اللحم لا، لانه كما تعرفوا اللوح كي تجرح يولي يحكم لك هذاك الميكروب لتحت. وليت شريت هذه نديرها ان شاء الله يعني كي نقص اللحم ولا حاجة، والاخرى نقص عليها الخضرة. عندي هذه ثاني اللي عبزوا بها البطاطا ما عنديش، ما كانتش متوفرة عندي، هاني شريتها. هي شوية يعني ماشي qualité بصح دافيه بالغرض، شريتها نظن دير 15,000. ثاني شريت هذه المقلة، منها مقلة منها يعني منها طيبي فيها منها مقلة. هاي ليكم البنات كبيرة ما شاء الله ورخيصة ماهيش غالية، وثاني يعني نوعية مليحة، يعني منها جات من هذاك الثقيل. دقيقة دوك نهزها نوريها لكم. شوفوا البنات هاي ليكم، وهاي ليكم من داخل، وهذا الغطاء تاعها، هذا هو الغطاء تاعها. واش الثاني هذه اللي يديروا فيها ال papier absorbant، يعني ما كانتش عندي، هاي ليكم شريتها في ال gris كيما الماعن الاخرين. يعني كما انا نحاول ننسق الالوان على قدر المستطاع، يعني ساعات كما تعرفوا في الاسواق ما تلقوش يعني الحاجة اللي تحبوها نتوما، هو يعني الالوان اللي كما نقولوا ما تروحش la mode تاعها، كاين عندنا الابيض وعندنا الكحل، بصح الالوان الاخرى يعني كما تعرفوا تروح وتجي la mode تاعهم. عندي شريت هذا الموس تاع الخبز المسنن، هذا ما عنديش ما كانش عندي اللي يقصوا به الخبز. ثاني البنات شريت هذه راح ندير فيها تاع السلطة بها بالمغرف تاعها، هاي ليكم دوك نقعد ونكمل لكم التصوير. هاي ليكم هذه شريتها بدير 15,000، هي ثاني بها بالمغرفه تاعها، يعني عملية مليحة. كاينين في ال marron وكاين في ال vert وكاين في هذه في ال rose، عجبتني. واش شريت ثاني؟ عندي ال passoire هذه ما كانتش متوفرة عندي، كيما شفتوني نخدم بوحده صغيرة وما فيهاش العروة تاعها، وليت شريت هذه كبيرة دير 30,000. شريت المرة الاولى وحده كانت مقطعه من هنا، ومن بعد كتولهت لها اختي، رحت انا واختي شرينا الحوايج، هي تعرف تخير الماعن، انا ما نعرفش نخير، راني لا علاقة مع الماعن، عندي يما وعندي اختي الكبيرة هذه ربي يحفظهم لي، هي اللي قاعدة تخير معايا، وانا نحب نستشيرها في كل كبيرة وصغيره. لقيتها مقطعه منها ولا رحت بدلتها لي، جبتها ب30,000 هذه. هيا نزيد نوقف نبقى ذهب عمر رجع عمر. عندي هذه ثاني، شوفوا البنات هذه تاع تحلية هايلة البنات، عجبني الشكل تاعها. عندي في الصغار، انا كنت درت لكم به تحلية قبل، هذيك تاع الطبقات، وعندي 6 صغار، واللي زدت كي لقيت هذه جبتها كبيرة، يعني واحدة كبيرة ديروا فيها تحليات، يعني مليحة البنات بها بالغطاء تاعها، وعندها معاها هذا تاعها التحتانيه، مانيش فاهمه وين يجي هذا، نظن يجي هكا ولا ممكن يجي هك، ممكن يجي هك، الله اعلم. المهم. هاوليكم الغلاق تاعها. ثاني واش شريت الكيسان هذم البنات، يعني كي شغل assorti، نشربوا فيهم اللبن. شريت زوز بركه، هذا واش لقيت عنده، جبت زوز بركه. هام ليكم. عندي شريت هذم ثلاثه، شريت هذم ثلاثة عجبوني ثلاثه، جا في المدور، وان شاء الله دوك نزيد نلحق ثلاثة اخرين باش يعودوا لي série كامل، يعني سته. وشريت هذم كنتم شفتوهم عندي قبل، كنت نحط لكم، كانوا عندي ثاني هما ثلاثه، وزدت لحقت ثلاثة اخرين، هام ولاو سته. هذوما ان شاء الله هذوما ندير فيهم الشربه العام هذا ان شاء الله اذا كنا من اهل الدنيا. واش الاخر البنات واش شريت؟ شريت هذوما ما كانوش عندي، شريت زوز، الواحد يدير 20,000، هذوم ثاني يديروا 20,000. هذوما الكيسان اللي قلت لكم عليهم، قلت لكم ما يدير نظن 15,000 للواحد. هذا ك ال moule يدير 15 ولا 20، والله ما شفيت. هذوما شريتهم العام اللي فات البنات، يعني باش نوري لكم série كامل اللي شريته ابيض. هذوما شريتهم جدد، شريت زوز هذوم يديروا 30,000، هاو ليكم ال prix تاعو، هاو 30,000 يدير. عندي هذوما كانوا عندي غير زوز، وليت لحقت ربعة، بصح ماشي نفس ال dessin. كي روحت باش تولهت يعني ما هما ما يبانوش، يعني هاو ليكم هذوما زوز الوالا، وهذوما زوز، هذوما ربعة اللي شريتهم الاخرين. المهم هما ما يبانوش، يعني كي تحطيهم واحد ما يتوله لهم، يعني هاي هكا نصبر في روحي، واحد ما يتوله لهم. ثاني واش شريت البنات؟ شريت طرامس هذم كبار، يعني كون يجي العيد ولا ما كانش عندي طرامس، شريت زوز، يديروا 200 شريتهم 290. هذوما شريتهم من حانوت واحد اخر، ما شريتهمش من نفس الحانوت، شريتهم من حانوت واحد اخر. قولوا لي اذا ملاح ولا لا البنات في التعليقات. ثاني شريت مغارف وفراشط، هاي ليكم، يعني نوعية simple ماشي يعني حاجه. انا المغارف هذو نحبهم، ما نحبش هذوك اللي خرجوا جدد اللي يجوا مفتوحين هكا، ما يهزوا لك كسكسي، ما يهزوا لك شوربه، هذوك ما نحبش ناكل بيهم même pas. وشريت هذو ستة، يعني هذو ما تاع مناسبة البنات، يعني كي تعود عندنا فرح ان شاء الله تاع شوربه. شريت ستة ثاني، هام ليكم البنات، هاهم شريت ستة، هذوما شريت ستة، وان شاء الله نزيد نلحق تاع الكسكسي ستة. هو عندي بصح ما عنديش نفس الموديل هذا الابيض، عندي هما بيض بصح مصور فيهم الورد. انا دوك نزيد نلحق لهم ال simple، يعني باش يبقاو لي يعني زي بعضهم. زيد واش شريت الاخر؟ ها شريت هذوم المنظمات البنات، شريت هذوم المنظمات، هايلين هذوما، جاو في ال carré، ها كيما تشوفوا، مازلت ما حليتهمش. وهذوما شريتهم، هذوما غير ربعه بركه، شريت في مدورين. وهذوما اللي في وسطهم البنات راهم اللي يقول لقيتهم عند بنت اختي، لا les arômes تاع اللي نديرو بهم تحليات. هي تما خوها كان يخدم في ال pâtisserie ويجيب لها في la crème عفوا، يجيب لها بالقراعي اللي يفضلوا الكبار هذوكا، وانا نروح نجيب من عندها شوي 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 وندير بهم تحليات. هاي عطات لي ثلاثة انواع. هاي هذه نسيتها، هذه تاع الزيت البنات، هذه تاع الزيت عجبتني وليت جبت وحده، دير نظن دير 12,000، ماهيش غاليه. هذو ما يديروا 15,000 البنات، هم جايين ربعه ربعه ربعه، 15 15، يعني سعر موافق، يعني عجبني اللهم بارك. يعني ما بالنسبة يعني شهر رمضان اكم تعرفوا باللي راهم يغليو في الاسعار الكل. حنزيد نعات لكم الشريط، نحي هذو، نحي هذو. انا شفت كيسان عند اختي عجبوني وليت شريت زيهم بعد، باهيين، يعني هما كيسان وتقدري ديريهم حتى، يعني نقدروا نديرهم حتى للتحليه. هاي ليكم البنات، شوفوا الشكل تاعهم يهبل البنات، يهبل، جا روعه، يعني خاصتهم قرعه زيهم. ان شاء الله اذا لقيت الشكل نفس الشكل هذا نزيد نجيب لهم قرعه. تما هذو ما يتباعوا هك وحدهم، كون لقيتهم بالقرعة نجيبهم. جبت ستة، هذو ما يديروا 100,000 البنات، ويجوا في التحليات روعه، يعني الشكل تاع التحلية تاعكم تجي هايلة البنات. وثاني شريت ال service، هذه شريت وحده بركة، ما شريتش ياسر، ان شاء الله نزيد نلحق. هاي البنات. وهذا منين يتحل هذا؟ ماشي منا، هاو منا، هاي هاو منا. شريت service هذا البنات، ما كانش عندي service تاع قهوة حليب. قهوة وحليب. هاوليكم شريت هذا، عجبني هذا يدير 450 البنات، شريته. هاوليكم الكيسان تاعو زيوه جايين، يعني عجبني الشكل تاعهم، والاكثر صراحة عجبني الشكل تاع السكوبات تاعهم. يعني كاين حتى وين تحطي الكاطو، يعني تحطي الفنجان هنا وتحطي الكاطو هنا، يعني عجبني الشكل تاعهم جاي هايل البنات. شوفوا هذا الكبير تاع الحليب، هاوليكم جايين 6 6، والفناجل هام صغار باهيين. انا نحب الشكل هذا، يعني قولوا لي نتوما في التعليقات اذا عجبوكم ولا لا. هذا عجبني بزاف البنات. من ورانا رمضان اكيد يجينا العيد، نلقوا حتى يعني انا ما كانش عندي service مليح يعني اللي يعمر العين كما نقولوا، وليت شريت هذا. انا هذا عجبني ما شاء الله. وهذه هي البنات، هذه هي تحضيراتي لرمضان. ان شاء الله يعجبوكم الماعن اللي كنت شريتهم، وتديو فكرة يعني اللي خصتها حاجة تشري. وهذا مكان، ونقول لكم ان شاء الله يدخل علينا رمضان بالصحة والهنا، ونصوموا على خير وعافيه. وان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله كما وجدنا تحضيرات رمضان في الماعن وفي التنظيفات، راح لازم نوجدوا له يعني تنظيف القلب البنات. ان شاء الله الفيديو الجاي راح يكون نديرو يعني كما نقولوا همسة لكم ان شاء الله، كيفاه ديري تحضيرات رمضان القلبية، وكيفاه تحضري للعبادات، لانه شهر رمضان ماهو شهر ماكله ولا شهر تاع يعني تاع سهرات، راهو شهر عباده، ونغتنموا، لازم نغتنموا الفرصة. ان شاء الله الفيديو الجاي راح ندير لكم همسة ليا وليكم ان شاء الله، وربي يتقبل منا صالح الاعمال. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.